Es mejor así do que. Tal, ¿cómo estás? You speak Spanish or no? No. Only English. How are you? Good. How are Long you? time I see you, but you follow me. So nice to meet you. It's nice to meet you too. Yes, sorry. I can't do anything What do you about want to do? it. What do you want to do? First, I would say thank you for everything. For such a big inspiration. Very much. Obrigado. Bravo, bravo. Can we take a picture? Of course. Yeah, I know. Make it. Don't worry. Yeah. Very beautiful. One second. المؤثرة البلجيكية سيلين ديفيد أحد المؤثرات على منصات التواصل الاجتماعي في بلجيكا، وإلها جمهورها، بناس تحبها بناس تكرهها، هي إيجابية هي سلبية، هذا الشيء يعود إلها كحرية شخصية. انهارت بالبكاء أثناء اللقاء في لاعب كرة القدم الشهير كريستيانو. يعني ما بعرف صراحة، موقف بناس تحسدها عليه، بناس تنتقدها على هذا الشيء لأنه سلبي، عم بتحضنين بشخص لا تعرفينه ولا بيعرفك، بس كرمال إنه تحبينه كلاعب كرة قدم. اليوم أنتم كجمهور لو أتاحت لكم الفرصة إنه تصلون لعند كريستيانو تعنقونه، هل معقولة إنه راح تبكون وتتأثرون هذا التأثير، ولا هي لأنها مؤثرة على منصات التواصل الاجتماعي كما يدعي الناس ساوت هاي الحركة كرمال تكسب ترندات ولايكات على حساب لاعب كرة القدم الشهير كريستيانو؟ اكتبوا لي آرائكم بالتعليقات بخصوص هذا الموقف اللي شفتوه، بخصوص هذا المنظر اللي شفتوه. بنت اليوم تحضن شخص لا تعرف ولا يعرفها، بس كرمال انه لاعب كرة قدم شهير، وعم تتباكى الدموع مثل ما شفتوا شلون. هل هذا هو الشيء سلبي باتجاهها هي ولا ايجابي؟ انتم كرأيكم كيف تشوفون تنظرون هاي البنت لما عانقت كريستيانو؟ كان معكم اياد ترند، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.